السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبت لكم فيديو حنهضر لكم فيه على لي كوسميتيك لي سيتهم ولي راني نسيي فيهم، مازال نسيي فيهم. بون دوك نبداو بلي شامبوان. هنا عندي شامبوان فيولا، سييت وعجبني بزاف. هدايا جو بونس كو شريتو 25 بزاف مليح، سيوه. وعندي تانيت هدايا فاك دو فريشور بزاف مليح تانيت. هذا على ما اظن شوفو كولوري، ياك نورمالمون شوفو كولوري. انايا شعري فيه دارتلو لاماش وعجبني بزاف، والبخي تاعو شيتو 18000. كاين هنا تانيت هذا ابو سعد هدايا سي ابخي شامبوان. هذا عجبني بزاف مليح، داير قريب يخلص لي مليح، عجبني بزاف. هدايا نسيت شحال شريتو، وقيله 35000، يعني شافيه واقيل 35000. هنايا نروحو لي ديودورون. بون ديودورون عندي هديه غير كيما شريتها لوف، ريحتها بريسك كيما دوف، مي مليحه ابيتي بري، شريتها 18000 تانيت. وكاين عندي تانيت هاد الريحه تاع لو كور، خلصت لي داير، خلصت لي مبقاش فيها بزاف، ريحتها بزاف هايله وتقعد في الكور، تشدي لكم في الكور وهايله كي دوشي ديريها. هادية نسيت البري ديالها شحال. عندنا تانيت هنايا عندي هاد البارفان. اللي راني ندير فيها هادي بزاف مليحه. هادية واسمها لاغ، بزاف هايله، ريحتها بزاف هايله، مليحه ديريها في الاعراس في المناسبات. هنا تانيت عندنا هذا صواليس تاع الوجه. هذا سييتو بزاف مليح، عجبني بزاف مليح، ما يديرش القشره كي تغسلي به، هايل مليح للشتا مليح. عندنا تانيت هذا الريحه وتكولون بزاف هايله، اسمها فاك دو فريشور اغروم. هذه ريحتها بزاف هايله سيرتو في الصيف، مليحه. هذه شريتها 30000. وعندي هنايا هذه لا كريم تاع الوجه، هذه تاني بزاف مليحه، شريتها تانيت وقت 30000. شريتها مليحه بزاف هايله، ترطب الوجه وترطب اليدين. عندي هنا تانيت، سمحولي، عندي هنا تانيت هاد الزيت ويل دو كوكو. هادي تانيت بزاف هايله، سيتها التقط تساقط الشعر. عندي شحال وانا نديرها، حبست لي لا شوت تاع لي شوفو بزاف هايله. هنا عندي هاد جل دوش اللي ما نقدرش نستغنى عليه، ريحته بزاف شابه سيرتو في الصيف. راكو تعرفوا البخي تاعو 10000 اونتر 10000 و 13000، راكو تعرفوا البخي تاعو كامل بالك تسيي وهدايا. وعندي تاني هاد لا كريم ديبيلاتوار، هادي بزاف هايله، دير واقيلا 10000، اونتر 10000 و 12000 هكداك. هادي بزاف هايله، اي مازالها جديده، مازال ما سيتهاش، مازالها جديده، مازال ما درتش بيها، مليحه بزاف هايله. عفوا طاحت لي القرعه. بون نروحو هنايا لي روجالاف. عندنا نحولي روجالاف، عندنا هاد الروجالاف، بزاف شباب. هاوليك هدايا نسيت شحال شريتو، والله نسيت شحال شريتو، عندي بزاف ملي شريتو. عندي هذا تانيت، هذا بزاف شباب.
كيما قلت لكم هنايا نروحو نشوفو الماكياج عندنا هاد لونجالير اللي جاي لا كولور تاعو ما راكو تشوفوه في الصوره. لا كولور تاعو بزاف شابه تاع الصيف، جاي روج بريك. وعندنا هنايا هاد لا كولور بزاف شابه تانيت، هاوليك بزاف شباب غاز. نسيت هادو لي بري تاعهم شحال شريتهم، سمحولي. وعندي هاد الروج تاع العراس، هانيك لا كولور ديالو. وعندي هنايا في ليستيك كاين هاد لا مارك هودا بيوتي. هدايا هدايا مام تشربوا ولا تاكلوا ما يتنحالكمش. هدايا بزاف شباب، هاوليك شوفوا لا كولور تاعو كش عامله. ما باليش ولا يتبان لكم في الصوره لا كولور بزاف شابه. هنايا نروحو للغسيل راني نخدم بهدايا. هذا بزاف هايل، عجبني داير يطلع بزاف. شوفوا لابغوص ديالو بزاف هايله، عجبني. هدايا على ما اظن شريتو 30 ميل تانيت، بزاف هايل. وعندي هاد الايلاينر تانيت بزاف هايل، عجبني. هدايا نسيت البري تاعو عندي بزاف ملي شريتو، هاوليك بزاف شباب. نكونوا كملنا الفيديو تاعنا حبيباتي. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. سلام.